يا صباح الورد والفل والياسمين عليكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهلا بكم معايا في فيديو جديد. النهارده بقى الروتين بتاعنا روتين تنظيف عميق. انا نظفت البيت كله، بس عرضت هنا في الفيديو كام حاجه. بس اول حاجه طلعت الفريسكا بتاعتي عشان خاطر تفك شويه عشان نفطر. زي ما انتم شايفين الصاله الحمد لله كانت متروقه وكانت زي الفل الحمد لله. ويا دوب الفريسكا فكت، عملت شاي. هنفطر انا والولاد شاي، ما عنديش لبن. كنت عملت شاي بلبن يعني. وقلت بقى خلاص اقعد افطر عشان اشوف ورايا ايه. زي ما انتم شايفين انا فرشه ملايه على السجاده عشان السجاده بتاعتي ما تتوسخش. ال- وهنا انا كنت خلاص قلبت المطبخ. كنت صاحي من بدري خالص بس ما كنتش بصراحة بصور. قلبت المطبخ خالص. غسلت كل حاجة فيه عشان خاطر من اول ما صحيت في الفجر زي ما انتم شايفين كده طقمت التوابل، التربو، الحيطة، كله انا غسلت كذا حاجة في المطبخ، لان المطبخ كان محتاج بصراحة وقفة يعني من اول وجديد. زي ما انتم شايفين طبعا التربو انا طلعت كل حاجة فيه وحطيتها على الرخامة. بصوا زي ما انتم شايفين الشمس طلعت. كنت خلاص خلصت ومسحت الارض. بس كنت مستنيه الارض تنشف عشان ارجع كل حاجه مكانها. وكنت مستنيه الحاجه تنشف يعني عشان ارجع كل حاجه مكانها. زي ما انتم شايفين كده كنت قلبه المطبخ قلب يعني. ما كنتش مخليه فيه حاجه غير ما عملتها الحمد لله. حتى الرف اللي على الحيطه نزلته وغسلت ووضبت كل حاجه فيه. وغسلت كل حاجه عليه علشان خاطر حتى بصوا الحيطه، بقول لكم الحيطه كانت متوسخه برضو. برضو نضفتها. قلت انا كل صاحيه كل نشاط. والدنيا كانت خلاص هتتبهدل خالص في المطبخ. عايزه اقول لكم الاوضه دي اوضه البلكونه انا كنت عاملاها اوضه اطفال في الاول. بس بعدين شلت السراير وبدلت يعني. فهنا عملت فهنا حطاها اوضه للالعاب والاوضه للكراكيب بتاعت جوزي، الحاجات اللي بيصلح فيها، الحاجات اللي بيشتغل فيها يعني وكده. تمام. كنستها برضو مسحتها. وبفرش الحافظه الخفيفه دي فيها. وبنقعد انا والولاد فيها. بصوا كلها شمس، الشمس بتفضل فيها لحد بعد الظهر ولا حاجة. فعشان كده بنقعد انا والولاد فيها دايما بنفطر ونلعب ونذاكر ونعمل كل حاجة فيها. يعني شايلة شوية من بقية الشقة. يعني بدل ما ادعك الشقة كلها، لا في دلوقتي بيكون لي المكان ده بنقعد انا والولاد فيه. بنقضي اليوم كله فيه. تمام. اوضه الاطفال زي ما انتم شايفين كده دي ما كانتش اوضه اطفال، دي كانت اوضه الانتريه بتاعي. آم، آه، بس انا شلت وديت الانتريه عند حماتي عشان انا عايزه اوسع، لان لحد ما اروح شقه جديده يعني. ان شاء الله ربنا يكرمني. فعايزه اقول لكم الشقه دي تبع الشغل بتاعت جوزي يعني، مش متأجرة حتى. تمام. بس شبه متأجرة لأن بيخصموا من المرتب يعني. تمام. عايزة أقول لكم الأوضة كانت اتشقلبت خلاص. فقلت بقى أبدأ أنظم فيها وأرتب فيها وأخدها تنظيفة عميقة بقى زي المطبخ. انتوا زي ما انتوا عارفيني أنا كنت باخد يوم الخميس تنظيف عميق للمطبخ كله. بس بصراحة بطلت أعمل الموضوع ده من ساعة ما ولدت. ما مش بقدر أخد اليوم كله يعني تنظيف مع الولاد. فعملت لقيت نفسي كده يعني متحمسة وانتي قاعدة هادية وساكتة والولاد قاعدين. فقلت خلاص أبدأ أخد مكان يعني تنظيف عميق عشان خاطر بس التنظيف اليومي كل يوم برضو محتاج ان انتي تقفي وقفة كده أسبوعية للشقة عشان تاخديها كلها. تمام. زي ما انتوا شايفين كده انا غيرت الدفايات. الدفايات دي على فكرة لها 4 سنين عندي ولا حاجة يعني، ما شاء الله ما اتبهدلتش ولا حاجة. هنا انا هغير الدفايات وهشيل الدفايات وانضف السراير. التلميع وكده انا عملت معاكم قبل كده التلميع اوضه الاطفال، وعملت تنظيف عميق لاوضه الاطفال. هاخد على طول الغسيل وهوديه على الغسالة على طول. تمام. آه اهم حاجه لما تشيلي الغسيل بتاع الفرش بتاع السراير تكون الغساله بتاعتك فاضيه عشان خاطر تشيلي من على السرير توديه على طول على الغساله عشان خاطر دورة الغسيل بسرعه وتنشري. تمام. هنا اول حاجه بدات بيها الشباك. بعد الشباك خلاص يعني خلص. قلت بقى افرش. فرشت الدفايات بتاعتي يعني على السراير. وظبطت المخدات.
المشكلة إن الدفايات دي ما لهاش أكياس مخدات أصلًا، تمام، فعشان كده بقى أنا ال عملت باشيل أي أكياس مخدات عندي وكده باعملها من أول باركّبهم للمخدات اللي عندي بتاعة السراير، تمام. زي ما أنتم شايفين كده أنا خلاص خلّصت أول سرير، وده السرير التاني بتاع بنتي برضه على الناحية التانية. دلوقتي الدنيا اتشقلبت، يعني أنا شقلبت كل حاجة في مكانها، وكمان طلعت في دماغي إن أنا أخلّي السرير بتاع بنتي الصغيرة معاهم في الأوضة، عشان الأوضة كلّها تبقى أوضة أطفال يعني وكده، بدل ما أبقى قاعد في أوضتي. بدل ما قاعد في أوضة في أوضة النوم الكبيرة. بس هي مشكلة الشقق دي إنها الأماكن بتاعتها صغيرة، يعني الأوض بتاعتها صغيرة مش كبيرة، حتى الشقق اللي في العماير التانية برضو صغيرة مش كبيرة، بس يعني ماشية الغرض وتمام الحمد لله. هنا بقى أنا حاطة كومودينو من بتاع أوضة النوم بتاعي، وحاطة عليهم الشنط بتاعتهم عشان خاطر الشنط بتاعة الدروس والشنط بتاعة المدرسة، تمام. وطبقت البطاطين بتاعتي، أنا كنت منشرة غسيل كتير على الحبال يعني، فعشان كده ما طلعتش البطاطين زي كل يوم وحطيتها في الشمس، تمام. إحنا عندنا في الصعيد الشمس بتطلع حلوة أوي، مش زي بحري يعني وكده. الشمس عندهم مش خفيفة شوية، أو أحيانًا ما بتطلعش. وكمان عايزة أقول لكم رتبت المكتب بتاعهم، ففكرت هنا شِلت الكومودينو اللي كان هنا، بس قُلت أكنس مكانه الأول. شِلت الكومودينو اللي كان هنا وحطيته في أوضة النوم، رجعته مكانه أوضة النوم، وقُلت أكنس الأرض، وبعدين بقى أحط السرير بتاع بنوتي هنا، يعني عشان تبقى الأوضة كلها أوضة أطفال، وخصوصًا إن السرير كمان لونه بامبي أو فوشيا، هيكون لونه حلو يعني مناسب معاهم. عايزة أقول لكم أنا باسجّل وأنا بنتي نايمة على رجليّا، فأي صوت كده والّا كده فعادي يعني، تمام. وهي كمان مسكومة تمام. زي ما أنتم شايفين الأوضة أهي خلّصتها، ما فيش غير الستاير هاسيبها على السرير عشان جوزي ييجي يركّبها، تمام. علشان ال ال من ساعة ما نزّلتها ما أنا مش باعرف أركّبها، فجوزي كل يوم يقول لي: "حاضر، حاضر، حاضر." فإن شاء الله هيركّبها. زي ما أنتم شايفين كده اشتريت شوية خضار، طماطم وبطاطس وكده، فقُلت عرضتهم معاكم في فيديو المشتريات، فهنا بقى قُلت خلاص أطلّعهم وأحطّهم في التلاجة. أنا مش باغسل الخضار، باحطّه كده يعني، وبعدين لمّا باطلّع الحاجة باغسلها، تمام. مش عارفة ليه باحس إن عمره بيقصر يعني لمّا الحاجة تتغسل. عايزة أقول لكم كمان الأكياس دي أنا باحتفظ بيها، باحط فيها أعزكم الله الزبالة وكده، الورق، هاقشّر بطاطس، هاقشّر بامية، هاعمل أي حاجة، باجيب الأكياس الصغيرة دي باعمل فيها كل حاجة، تمام. عشان خاطر بس ما تزوّدش معايا المَيّة، يعني بتعمل الحاجة لمّا بتزيد بتعمل مَيّة وبتتعبني بعدين، تمام. زي ما أنتم شايفين كده البصل كمان، البصل الجديد مش البصل القديم. البصل القديم عندنا بحوالي 50 جنيه والّا حاجة، بس ده ب20، تمام. أو مش فاكرة ب20 أو ب15 حاجة كده يعني، تمام. هافضّيهم برضه واحطّهم برضه في المطبخ، لكن البطاطس أنا باحطّها في علبة برضه زي كده، وباحطّها في التلاجة في الشتا في الصيف، واحط البطاطس بتاعتي في التلاجة عشان ما تبوظش، تمام. الموضوع ده برضه خلّى البطاطس عندي ما تبوظش وتفضل كويسة، تمام. يعني مش بتبوظ بسرعة عندي. هنا بالِم الحاجة المشتريات اللي جبتها معاكم في الفيديو اللي فات، وهاحطها في التربو. ما عنديش برطمانات فاضية ولا أي حاجة، فهاحطها في التربو، وأي حاجة كده هاطلّعهم هابتدي فيهم من أول وجديد. يعني هاطحن الكزبرة، وهاطحن الكمون، وهاطحن الفلفل وكلام من ده، تمام. بس قُلت أروّق الدنيا الأول عشان خاطر إيه، ما أعُكِّش الدنيا خالص. زي ما أنتم شايفين كده هنا حاطة المرقة، وحاطة الرز، وحاطة السكر، وحاطة آآ
دي شوية النشا كنت لسه برضه ما فضيتهمش مكانهم. وهنا حطيت المكرونات ولسان العصفور والمكرونة الاسباجيتي والشعرية وكل حاجة. والعلبة دي العلبة دي حاطة فيها المكرونة القلم. برضه حطاها في التربو. بصراحة كنت باحاول أفضّي أماكن عندي لإن المطبخ بتاعي صغير ومش شايل كل حاجة. تمام. هنا برضو كنت حاطة المناديل وحطيت الكبريت وحطيت الردة بتاعة العيش اللي بستخدمها، ودي الخلطة بتاعة المواعين اللي كنت لسه رايحة اعملها. تمام. وبس وحطيت كمان برضو هنا في كبريت ورا. وهنا بصوا الكزبرة انا كنت نسيتها، الكزبرة الناشفة هرجعها مكانها فوق. وكده يا حبايبي بصوا زي ما انتم شايفين كده كده انا رتبت التربو بتاعي برضو صغير زيه زي المطبخ، يعني مش كبير. وكده يا حبايبي اكون انا خلصت الفيديو. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسوش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.